السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم لوراكس. أتمنى أنكم تشتركوا في القناة ولايك للفيديو ومشاهدة ممتعة. الإعلان عن لعبة يابانية عالم مفتوح باسم Project Mugen، قادمة لجميع المنصات. أسلوب اللعب قريب للعبة قنشن. سوف يكون عالم اللعبة مثل سلسلة قراند وسبايدر مان. ما رأيكم؟ الإعلان عن لعبة يابانية عالم مفتوح باسم Project Mugen، قادمة لجميع المنصات. أسلوب اللعب قريب للعبة قنشن. سوف يكون عالم اللعبة مثل سلسلة قراند وسبايدر مان. ما رأيكم؟